حلوة اليويو، حلوة تاع العصر وحلوة وصفة رمضانية بامتياز غير تاع السهرة. يا اختي تحمر لك وجهك قدام راجلك وليداتك ناسك وروحي زوخي غير بحبة بيض يا اختي. وانتي درتي هذه الكمية الله يبارك. تروحي تحكمي bol حبة بيض، نص كاس سكر، نص كاس زيت، نص كاس حليب، وخلطي كامل اختي المكونات مع بعضها لهنا يا خياتي. وتروحي ديري مغرف تاع la vanille، مبشور الليمون ولا حبيتي مبشور البرتقال كيما حبيتي، زوج كيسان ولا 3 نتاع الفارينه، انتي والفارينه تاعك على حسب ما تنشف ولا ما تنشفش. حنوني. ومن بعد لهنا يا خياتي تروحي تلمي كامل المقادير مع بعضها بيدك، وماذا بك العجينة ما تكونش شاده روحها كيما هكا. ومن بعد دائما هذيك اليد اللي منا خليها على بالك وليدي تلف لي الهضرة. درت لكم احلى قبل للمتابعين تاعي اللي كامل شاركوني. هذه هي. وتروحي تفتحيها كامل هكايا في le plan de travail تاعك، ديريها دويرات وتنحي كيما هكا بوشك كيما راكم تشوفوا. ولا هنا خياتي ما تخليها تزيد تخمر ما والو، اقلية على نار تكون سخون على متوسطه والزيت تكون سخونة كيما راها موضحة خياتي في الفيديو. والطياب نتاعهم بالخف، هادو ماشي كيما les donuts تخليهم يخمروا. هنايا اختي بالخف في الزيت في المقله راهم ينتفخوا. شوفوا هذاك الشكل وشوفوا لي ذيك التحميره واش تنقول لكم. ومن بعد تفوتيهم اختي لهنايا في حسيله وديري لهم الجنجلان واش تنقول لكم مع لاتاي. نتمنى تعجبكم الوصفة وما تنسوش abonner. سلام.